فرانسيس بعت نفسك للي دفع اكتر وجريتي ورا الفلوس. دلوقتي بقى انت اللي هتجري وراه عشان يستر عرضك. لا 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 بس يا فوزي كفايه كده. فوزي نرى ايه؟ خلاص يا فوزي، هي بعت نفسها تروح في داهيه بقى. خايف؟ ارجع انت. شهيد اصلها لما قالت لي وحياه ابوك قلبت الدنيا في دماغي. لقيت ابويا قدامي وانت اتاكدت ان انا مجنون ابن مجانين. قوم يا سيف، قوم قوم نخرج من العاهه والموت. قوم سيف. مالك يا حبيبي؟ ما تخافيش انا عومة، حاجة بسيطة. انت كنت بتحارب ولا ايه؟ كنت حتة حرب. انت لقيتي اللي بتدوري عليه؟ هنلاقيه يا سيف، هنلاقيه، ما تقلقش انت، هنلاقيه. ابو عوده اتشل. ما لقيتلوش مكان في المستشفى الميري، وديته مستشفى سوبر ماركت. انا عايزك تطير، فاهم؟ تفرد جناحاتك وتطير عشان ابوك يقوم. ابوك وقع لما كسر جناحاته. طير طير عودة. مراته قالت لي خد تحويشة العمر عشان يدخل مع ناس في مشروع، ضحكوا عليها وطارت الفلوس. الفلوس بقت فوقه، واللي يعلي حاجه فوقه لازم تقع عليه. ظهر اني هبيع العربيه. Thank you.
يكن أوامره إلى حاملة الطائرات الأمريكية. انفجار بالقرب من مدينة برتشكو. ألو. يمكوهين وزير الدفاع الأمريكي. صفية، صفية، ما فين شاهين؟ صفية، شاهين. قصرت شعري حلو وهو طويل كان احلى كده احلى يلا بينا. ما انت لسه مستجده. دي يا ستي ابوها كان صاحب شاهين الروح بالروح، مات وهي عندها 5 سنين. شاهين رباها، دي دلوقتي في الجامعه وهو بقى عامل ابوها. نرجس شاهين لا ما يتمسكش. الحين بالشبان يا عمر. انا يا حبيبي. اه مساء الخير. اهلا يا صافي. صفية، الطبق ده فيه ايه؟ معرفش. الطبق ده فيه ايه؟ لو في لقمة القاضي هموتك. لا لا بص هموتك هموتك ازيك يا خال؟ اهلا. ازيك يا ابن عبد الله؟ لسه برضه ابوك عبد الله شغال معاهم يا ابن عبد الله؟ سعد عبد الله على السلامة يا حبيبي، وحشتني. انا جعان. صفية دي مش بنته خلاص، دي حكاية. أبوها اداها جسمها وأنا اديتها روحي، أقرب واحدة ليا بعد روحية. طب ما تتجوز؟ يا ريت كان ممكن، كان يبقى مفيش غيرها. ما أنت غيرها بقى اللي طلعتيلي من تحت الأرض.
نفسي افرح بالواد يا شاهين والبنت لايقه عليه. بنت مين اللي لايقه عليها يا نعومة؟ بنت مين؟ بكلمك عن سعد وصفيه. صفيه ما تليقش على ابنك يا نعومة. ما ينفعش. ما ينفعش ليه؟ قدر الواد شاريه. ابن عبد الله ما عرفش يشتري زي ابوه سحليه يبيع بس. الله، سعد ماله مال ابوه؟ سعد هو ابوه. واخرتها معاك يا صفيه. في ايه؟ في اللي انا قلته. اللي قلته كتير. انا عايزك. قلت لك كتير يا سعد، انت زي اخويا. ايوه طبعا انا زي اخوكي وشاهين زي ابوكي. قصدك ايه؟ انا عارف ان انت نفسك في واحد زي شاهين، بس شاهين خلاص زمنه راح، بقى عامل زي حته الانتيكه القديمه. انت بتكره شاهين يا سعد؟ انا ما بكرهوش، انا اللي مش احبه وما اقدرش ابقى زيه. يعني اغني شويه ونوح شويه على الماضي اللي فات اللي بقى ماضي. اهلا اهلا يا ابن عبد الله، ازيك يا حبيبي؟ نسيت اقول لك ان ابويا عدى عليا اول امبارح. ابوك عبد الله؟ وقال لي ان هو جاي النهارده المغربيه. جاي تقول لي دلوقتي؟ هي هي الساعه كام؟ يلا اخويا. سلام يا خال. سلام يا ابن عبد الله. سلام يا حبيبي. سلام. ولما تقدم لي عبد الله شاهين قال لا، زحليه قلبها بطنها. حكمت رأيي وقلت اتجوزه 20 سنة وهو بيشيل بضاعة ده يوديها لده. القرش عنده أهم من نفسه، حتى ابنه طالع له قلبه حجر. يا أختي فكيها، مش أبو سحاب كان بيقول كده؟ على رأيي قطيعة تقطع الصنف كله، لا احنا طايلين ولا قادرين نبطله. اخ يا انا كنت عارف ان انا هلاقيكي هنا. هو شاهين لسه واكل عقلك؟ صفية انا بحبك. شاهين ما ينفعش يجيك. شاهين ما ينفعش بكره. هتفضلي واقفه كده؟ الغايب حجيته معايا مش هيجي. مالك؟ مفيش حاجة. مفيش حاجة. هتخبي على ابوك يا صفية؟ ابويا لازم تعرفي ان البنت بتتعلم الحب في ابوها. انت
حاجة مخبيها عني؟ أنا وسعد. سعد؟ سعد مين؟ سعد ابن الخمشوجي؟ قوم يا ابن الكوبشونجي، قوم هات المأذون. مأذون ايه؟ جنب. انت مش عايز اتجوز ابنك لصفية؟ هجوزها له. انا لا يمكن اتجوز لوحدي ولا بالطريقة دي. امال بأنهي طريقة يا ابن الكوبشونجي؟ ايه يا شهيد؟ روح هات المأذون يا سيف. مأذون لمين؟ مأذون ايه بتاعي؟ يا كل حاجة تمشي زي ما انت عايز يا بلاش. انا مش هتجوز صفية ولا غيرها. وقتلني بقى. انا هقتلك فعلا. شهيد شهيد فعلا. شهيد هتقتله يا شهيد. هزيمة خلفت يا نعيم. لو ما انتيش حاجتك دلوقتي وجيتي معايا مش هتشوفيني تاني. ما اقدرش. يعني ايه؟ بتختاريه هو؟ اخويا. وانا؟ مش ابنك؟ وامرت ايه؟ تاني وناس تانية. افتح يا شهيد، افتح عشان خاطري. اختك هتموت. لو شاهين جرى له حاجة مش هخلي سعد يتمتع بلحظة واحدة من عمره.
تمشي في سكتك ولا لاقيين سكة نمشي عليها. بطل جنان. الباب ليه؟ شاهين لو شافك كده كان هيقول لك ايه؟ هربان منه؟ قافل على نفسك وخايف لا يشوفك؟ قوم يا شاهين، قوم يا شاهين، قوم يا شاهين، قوم يا شاهين، قوم، تعالى، قوم يا كلم شاهين يا شاهين، بص له، حط عينيك في عينيه لو تقدر، قوله ان شاهين ما يهربش ولا حتى من الموت، كلمه، صحيه، بص له في عينيه، بص لشاهين يا شاهين. امسك يا شاهين، صح الميتين. كفاية يا حمارة. يلا يا شاهين، عايزة أطير، عايزة أرقص. يلا يا شاهين، يلا يا شاهين، يلا يلا يا شاهين، عايزة أطير. يلا يا شاهين. ترارات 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 ترارا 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 ترارا